الله وديع. تحركوا على هذا المكان شباب قدام الستيج. الله وديع. اهلا وسهلا. صل على محمد وآل محمد.
عليك يا حسين. يا شريفة يا شريفة ودخلت يا شريفة مأجورين مسددين إن شاء الله. أهلا ومرحبا بكم. أنتم تراسون فاطمة الزهراء عليه السلام موفقين. نفس المجال الموكب شباب شباب أمهاتي أخواتي نفس المسار الله يهديك. ارجعوا يا عمود هيا عمود رحم الله يهديك. وهي هذا العمود رحم الله يهديكم ورجعوا. اللي يسمعني خليه يرجع رجعوا. الله يهديكم للموكب. ماجورين إن شاء الله. لبيك يا قرآن، لبيك لبيك يا حسين. ثوى منا ثوى شو عيده لبيك يا حسين، لبيك يا حسين لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. هيهات منا الدنيا، هيهات منا الذلة، هيهات منا الدنيا. صاحب الزمان موفقين إن شاء الله. يا الله. سيدنا الجليل نشكر الله ومحمد وآل محمد، ونشكر خدام مرقد العلوية شريفة بنت
انت كل شيء عندك ليش ما عندك جفن باكر امشي بلا رقيه وعيني ردوان باكر امشي بلا رقيه وعيني ردوان خويا تحب النجم ما حلم بالتحل خويا تحب بجن زينب اركض عليك بالشغل باكر الحب النجم اركض عليك بالشغل باكر الحب النجم لا هلا بجيت محرم لا هلا لا هلا بجيت يا شريفة يا شريفة لا دخلت يا شريفة مأجورين مسدسين إن شاء الله. أهلا ومرحبا بكم.